اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے توبہ کی فضیلت۔ یہ حضرت زین العابدین علیہ السلام کی تعلیم کردہ دعا ہے جس میں ہر شخص کو توبہ کا راستہ بتایا گیا ہے، جسے اپنے گناہوں کا احساس ہو جائے اور وہ اپنی زندگی کا محاسبہ کر کے اپنی عاقبت کا انتظام کرنا چاہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ احساس جرم سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں، اور میں معصومین سے بہتر توبہ اور استغفار کا بتانے والا کوئی نہیں۔ گناہ گاروں کی زندگی کا بہترین سہارا توبہ ہے، لیکن یہ وہ منزل ہے جہاں معصومین کی عملی زندگی کو نمونہ نہیں بنایا جا سکتا، کیونکہ اس میں گناہوں اور غلطیوں کا گزر نہیں ہوتا۔ پھر بھی یہ ان کا کرم تھا کہ انہوں نے گناہ گاروں کو مالک کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا سلیقہ سکھا دیا اور اس لہجے سے آشنا بنا دیا جس میں گفتگو کرنے کے بعد سارے گناہ قابل بخشش ہو جاتے ہیں اور رحمت الہی کو جوش آ جاتا ہے۔ امام سید سجاد علیہ السلام کی یہ دعا توبہ کرنے والوں کے لیے گناہوں کے اندھیروں میں ایک بہترین مشعل راہ ہے۔ دعائے توبہ یہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا من لا یصفہ نعت الواصفین، ویا من لا یجاوزہ رجاء الراجین، ویا من لا یضیع لدیہ اجر المحسنین، ویا من ہوا منتہا خوف العابدین، ویا من ہوا غایت خشیت المتقین، هذا مقام من تداولته عید الذنوب وقادته أزمته الخطايا واستحوذ عليه الشيطان فقصرها عما أمرت به تفريطا طاعة ما نهيت عنه تعزيرا كالجاهل بقدرتك عليه أو كالمنكر فضل إحسانك إليه، حتى إذا انفتح له بصر الهدى وتقشعت عنه سحائب العمى، أحصى ما ظلم به نفسه وفكر فيما خالف فيه ربها، فرأي كبير عصيانه كبيرا وجليل مخالفته جليلا، فأقبل نحوك مؤملا لك مستحييا منك، ووجه رغبته إليك ثقة بك، فأمك بطبعه يقينا وقصدك بخوفه إخلاصا، قد خلت معه من كل مطموع فيه غيرك، وافرج روعه من كل محذور منه سواك، فمثل بين يديك متضرعا وغمض بصره إلى الأرض متخشعا، وطأطأ رأسه إلى عزتك متذللا، وعبثك من سره ما أنت أعلم به منه خضوعا، وعدد من ذنوبه ما أنت أحصى لها خشوعا، واستغاث بك من عظيم ما وقع به في علمك وقبیح ما فدعه في حکمك،
من ذنوب أدبرت لذاتها فذهبت وقامت تبعاتها فلزمت لا ينكر يا إلهي عدلك إن عاقبت ولا يستعصم عفوك عنه إن عفوت عنه ورحمت. أنك الرب الكريم الذي لا يتعاظمه غفران الذنب العظيم. اللهم فها أنا ذا قد جئتك مطيعا أمرك فيما أمرت به من الدعاء متنجزا وعدك فيما وعدت به من الإجابة. استقول ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم. اللهم فصل على محمد وآله والقني بمغفرتك كما لقيتك بإقراري وارفعني عن مصارع الذنوب كما وضعت لك نفسي والقني بمغفرتك كما لقيتك بإقراري وارفعني عن مصارع الذنوب كما وضعت لك نفسي واسترني بسترك كما تعنيتني عن الانتقام مني. اللهم وثبت في طاعتك نيتي واحكم في عبادتك بصيرتي ووفقني للأعمال ما تغسله به دنس الخطايا عني وتوفني على ملتك وملة نبيك محمد عليه السلام. إذا توفيتني اللهم إني أتوب إليك في مقامي هذا من كبائر ذنوبي وصغائرها وبواطن وسوالف زلاتي وحوادثها توبة من لا يحدث نفسه بمعصية ولا يزمره أن يعود في خطيئة. فقد قلت يا إلهي في محكم كتابك إنك تقبل التوبة عن عبادك وتعفو عن السيئات وتحب التوابين. فاقبل توبتي كما وعدت واعف عن السيئات كما زمنت واجب لي محبتك كما شرعت. ولك يا رب شرطي لا أعود في مكروهك وضماني لا أرجع في مذمومك وحدي أن أهجرها جميع معاصيك. اللهم إنك أعلم بما عملت واغفر لي ما علمت واصرفني بقدرتك إلى ما أحببت. اللهم وعلي تبعات قد حفظتهن وتبعات قد نسيتهن وكلهن بينك التي لا تنام
وعلمك الذي لا ينسى، فعوذ منها أهلها واحتد عني وزرها وخفف عني ثقلها وعصمني من أن أقارف مثلها. اللهم إنه لا وفاء لي بالتوبة إلا باسمتك، ولا استمساك بعن الخطايا إلا عن قوتك، فقوني بقوة كافية وتولني بإثمة مانعة. اللهم أيما عبد تاب إليك وهو في علم الغيب عندك فاثقا لتوبته وعائد في ذنبه وخطيئته، فإني أعوذ بك أن أكون كذلك، فاجعل توبتي هذه لا أحتاج بعدها إلا إلى توبة موجبة لمحو ما سلف والسلامة فيما بقي. اللهم إني أعتذر إليك من جهلي واستوهبك سوء فعلي، فازممني إلى كنف رحمتك تطولا، واسترني بستر عافيتك تفضلا. اللهم وإني أتوب إليك من كل ما خلف إرادتك أو ضال عن محبتك، من قطرات قلبي ولحظات عيني وحكايات لساني، توبة تسلم بها كل جارحة على حيالها من تبعاتك، وتأمن مما يخاف المعتدون من أليم خطواتك. اللهم فارحم وحدتي بين يديك وجيب قلبي من خشيتك، واستراب أركاني من حيبتك، فقد أقامتني يا رب ذنوبي مقام الخزي بفنائك، فإن سكت لم ينطق عني أحد، وإن شفعت فلست بأهل شفاعة. اللهم صل على محمد وآل محمد، وشفع في خطاياي كرمك، وعد على سيئاتي بعفوك، ولا تجزني جزائي من عقوبتك، وابسط علي طولك وجللني بسترك، وافعل بي فعل عزيز تضرع إليه عبد ذليل فرحم، أو غنيا تعرض له عبد فقير فانعشى. اللهم لا خفير لي منك يغفرني إذك، ولا شفيع لي إليك فليشفع لي فضلك، وقد أوجلتني خطاياي فليؤمني عفوك، وما كل ما نطقت به عن جهلهم مني بسوء أثره، ولا نسيان لما سبق من زميم فعلي،
ولكن لتسمع سماؤك فمن فيها وأرضك ومن عليها وما أزهرت لك من الندم ولجأت إليك فيهم التوبة فلعل بعدهم برحمتك يرحمني من سوء موقفي أو تدركه الرقة علي بسوء حالي في نالني منه بدعوة هي أسمع لديك من دعائي أو شفاعة أو كدو عندك من شفاعتي تكون بها نجاتي من غضبك وفوزي برضاك اللهم إن يكن الندم توبة إليك فأنا أندم النادمين وإن يكن الاستغفار حتة للذنوب فإني لك من المستغفرين اللهم فكما أمرت بالتوبة وضمنت القبول وحثثت على الدعاء وبعددت الإجابة فصل على محمد وآل محمد فاقبل توبتي ولا ترجعني مرجع الخيبة من رحمتك إنك أنت التواب على المذنبين والرحيم للخاطئين المنيبين اللهم صل على محمد وآل محمد كما هديتنا به وصل على محمد وآله كما استنقذتنا به صل على محمد وآل محمد صلاة تشفع لنا يوم القيامة ويوم الفاقة إليك إنك على كل شيء قدير وهو عليك يسير اللهم صل على محمد وآل محمد